دليل شيوعي محمد الجربة، عملي مبيعات في محل السباعي، قمنا بتعذيب وقتل وضرب عبد الله القايد الأغبري، أنا وعبد الله السباعي ومحمد الحميدي ووليد العامري ومنيف المغلس. تواجد عبد الله القايد الأغبري من الساعة 6 مساء وأنا أتيت إلى عندهم الساعة 8 مساء. يعني غلقت المحل، كلمت عبد الله السباعي قلت الصياح الزبائن بيجوا لعندي والصياح بيسمع، قال غلق دخل المطر، ودخلت المطر ودخلت لعندهم، طلبت لنا عشان نتعشى ودخلت، جلست نزعت لي السلك ولهطتها، عذبت توي تعذيب قوي. أنا عبد الله حسين ناصر السباعي صاحب محل تلفونات. فالقضية أن الأخ عبد الله قايد كان قد له 5 أيام و6 أيام، إحنا ضربناه ضرب. اللي كانوا موجودين وليد العامري ومحمد حميدي ودليل الجربة ومنيف. محمد عبد الله محمد الحميدي، أعمل في محلات عبد الله حسين السباعي. قمنا بضرب وتعذيب الأخ عبد الله قايد، فقمنا يعني بضربه في المجلس. قمنا بضربه من الساعة 6:30 مغرب إلى الساعة 9 مساء، بضربه وتعذيبه أنا والمحاسب وصاحب المحل والعامل دليل، وفي الأخير جاء الأخ منيف، الذي كانوا مضربوا بأسلاك المحاسب وصاحب وعمي وعبد الله السباعي ودليل ومنيف، لكن الذي كان أخف واحد فيهم منيف. كان دوري أنا في الضرب عدة ملاطيم وزبطة. بعد ما أسعفناه إلى المستشفى، عندما قالوا لنا أنه توفى، أتوا إلى عندنا البحث وحجزونا في المستشفى. لما جينا الطقومات حق المنطقة وأخذونا إلى المنطقة. منيف قايد عبد الله علي المغلس، 25 سنة، مهندس مدني، بنشتغل عامل في شارع القصر. بعد ما وصلت اللقاء اللي اعترفت بهم، اللي هو اللي بصرت أنا بيضربوه وليد ودلي. وليد قام يضرب بالسلك مكانه ذرع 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 ذرع، اللي ها شل قسمك. حول موضوع قضية عبد الله الأغبري، فقد تبلغنا من المستشفى عن وجود حالة عندهم، فتم توجيه القسم المختص وقسم الصياح بالانتقال له هناك، وانتقلنا معهم وتم ضبط 3 من الجناه بساعته، وتبقى 2 تم متابعتهم وتم ضبطهم والتحقيق معهم وحالة القضية إلى النيابة، وتم ضبط أداة الجريمة المستخدمة في تعذيب هذا المجني عليه عبد الله الأغبري، وكانت قضية ناجحة ومتميزة، وتم إرسالها إلى القضاء لاستكمال الإجراءات القانونية.